السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين صحاباتي؟ كي دايرين اخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين وليداتكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وروتين جديد. كما كتشوفوا حنا جالسين اليوم في الطبيعه، مشينا عند اختي وبغينا نقيو هادشي، نعاونوها في هادشي ديال السفوف، نتجمعوا نتعاونوا عليه. زعما راكم عارفين هادشي ديال السفوف تيبغي العوين. ايوا خرجنا للطبيعة وجلسنا نقيو معاها، الجو كان زويون، بانت الشميشه زويونه. ايوا خرجنا منها نتشمشوا منها نقيو، ولقينا جيران اختي تا هما تينقيو داكشي ديال السفوف. الجو زويون، الاجواء ديال رمضان، يا ربي تدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة يا رب العالمين، ويا ربي نكونوا بخير وعلى خير كاملين. ايوا هنايا تنصايبوا هادشي، تنقيو معاها، يلاه تنتعاونوا دابا باش راكم عارفين هادشي ديال السفوف ضروري خصو العوين، وهذا ما واحد بوحديتو تيغلبو. ايوا جلسنا في الطبيعة وجلسنا تنصايبوا هادشي، نقينا معاها، عاوناها في هاد التنقية بعدا كلها، عاد يبقى لينا باش نفسخوا اللوز والكاوكاو وهذا. المهم التنقية هي الاولى. مع برا زوين الجو، كتجي ساهله بعدا، ما احسن من ما تنقي في الدار. ايوا الدراري تيلعبوا حدانا وحنايا تنقيو، جيران اختي تا هما حدانا جالسين. ايوا الجو كان زويون، الله يدخل علينا هاد العواشر بالصحة والسلامة. وكنتمنى كما العادة تعجبكم القناة ديالي وتشتركوا عندي وتدعموني وتخليوا لي commentaire زويون بحالكم و like، الله يسهل عليكم الفيديو. وكنتمنى منكم ان شاء الله يا ربي، كنتمنى منكم زعما تكونوا تبارطاجيو معايا القناة ديالي على الاهل ديالكم والاحباب، والله يسهل علينا كاملين ونكبروا ان شاء الله العائلة ديالنا ونكونوا عائلة كبيرة، علاش لا. وانا فرحانة بكم وفرحانه من قلبي، كندعي معاكم الله يسهل عليكم، الله يسهل علينا كاملين يا ربي، ويا ربي تعطينا منوينا في خاطرنا يا رب العالمين. وان شاء الله دابا العواشر هادي ورمضان ديال الدعاء والصلاة ان شاء الله يا ربي، ونتعاونوا مع بعضياتنا ونديروا الادعية ونصليوا ان شاء الله، ونطلبوا الله عز وجل يسهل علينا ويفرجها علينا ويصوب، الله يصوب، نقولوا بحال هكذا الله يصوب، والله يعطي كل واحد من هو في خاطره، والله يسهل علينا كاملين البنات. المهم هنا تنكملوا هاد الشغيل ديالنا، هادشي ديال السفوف. المهم انا تنشارك معكم اليوميات العادية، راه كلشي الناس دابا تيصايبوا السفوف ديالهم وتيصايبوا الشباكيه ديال رمضان، كلشي فرحانين بالعواشر برمضان، الله يسهل علينا كاملين. ايوا تنصايبوا حنا هنايا. فين وصلتوا تنتوما؟ واش نقيتوا هادشي ديال السفوف؟ واش كتصايبوه ولا مازال؟ المهم ضروري حنايا من هاد السفوف راه هو العواشر، يعني ضروري منه، واخا ما يتكالش بزاف ولا هذا، المهم ضروري من السفوف. وهنايا من بعد ما صايبنا نقينا وسالينا، بدا كيصوت شوية البرد البنات، صافي وحنا ندخلوا. هنايا اختي كتصايب لينا المخنفر، ما عرفنا شنو تتقولوا ليه، المهم بحال شكل البغرير ولكن هو كيتقلب، تيقولوا ليه المخنفر. هنا تتوريكم المقادير، راه دارت كاس ديال السميده البنات اللي باغيين يصايبوه، كاس ديال الفورص، معلقه السنيده، معلقه صغيرة ديال الخميره، معلقه صغيرة ديال المليحه وفاني، وهذاك الشيء كله غادي تطربهم مع جوج كيسان ديال الماء دافي. واللي بغى يضوب المقادير باش يدير كمية كبيرة علاش لا، المهم تيجي زويون، انا تيعجبني بعدا، وكتذوقيه باللي بغيتي، تياكلوه الوليدات تيعجبهم زويون. المهم بالنسبة لرمضان ضروري كنبغيو نديرو هاد بحال هكا، بحال هاد الشكل، بحال البغرير، هذا مختلف شوية عليه. والبنات اللي عجبكم ها انتم راه المقادير وديروا، راه باينة الطريقة ديالو سهلة وباينه، راه تنظن كلشي كيعرفها. وانتم موالين الخير، الخير في ديوركم، حنايا تنشاركوا معكم نهيرنا المتواضع البسيط. ايوا صافي هنا من بعد ما كطحني في ال Moulinex كتحطو هنايا في البانيو، تتديري في هاد الطويصه بحال هكا وتتخليه يرتاح واحد شوية، ومن موراها تيرتاح واحد شوية تترجعي ليه عاوتاني، كتزيدي هاد الخماره وتطربيها شوية، صافي تطربي حتى كتدخل فيه هذيك الخماره مزيان، تتندمج معاه وصافي تتبداي طيبي. زعما ساهل الطياب ديالو عادي بحال ديال البغرير وصافي، غير اللي بغى يبدل. يبدل وصافي باش يزوق الطويبله ديال رمضان. وهذا المهم هذا تيجي حلو، ولا ديري فيه بحال شكل كريب، ولا تذوبي الزبدة والعسل وديريهم عليه، ولا يعني بزاف الاستعمالات. راه كنتم عارفين البنات تبارك الله، راه كلشي البنات حادقات وغزالات. ايوا الله يسهل عليكم يا البنات. هنايا تطيبوا، شفتوا كما قلت لكم طياب عادي ديال البغرير، غير هو كتقلبيه، البغرير ما تيتقلبش صافي. هذا هو الفرق. هنايا هي تتصايب وانايا تنصورها صافي. شتي بحال هكذا كيتقب وكلشي كيجي زويون. بصراحة انا تنفضلو، تيعجبني، هو تيعجب حتى البنيات ديالنا تياكلوه، زعما ماشي بحال البغرير ما تيبغوش عندنا البنات، ما تياكلوش لينا الدريات. هذا المخنفر تياكلوه، هذا تتذوقيه باللي بغيتي. المهم هنايا كنقادو داكشي كله ديال الفطور مع انايا صايمه، عاوتاني صمت البنات وما صايم حتى شي حد غير انايا، غير هما يا مساكن تيديروا معايا تيديروا معايا كسكروط كاملين وصافي، تيخليو شوية معطل على قبل باش يجي مع المغرب وتنفطروا مجموعين صافي. هنايا من بعد ما صايبنا هذاك المخنفر ديالنا درنا رغيفات بحال هكا. المهم كتصايبهم اختي الله يعطيها الصحة، هي اللي كتصايب لينا وصافي. انا صورتها غير شي شوية، راه الرغايف ولا المسمن ولا هذا كلشي كيعرف ليه، الله يعطيكم الصحة كلشي تبارك الله ما شاء الله كيعرف لهاد الوصفات، راه بلا ما نحتاج نقولوهم. المهم حتى هو مسمن عادي يعني دغيا يتصايب، وهذا ما فيش تماره، ما فيش دليك، ما فيش هذا. ايوا اقتصادي البنات صافي. هنايا كتصايبوا، انا راه تنشدها بدات تنتحرك مع تماري اختي كتقول لي اختي مالكي مالكي شتك بديتي تعوجي التليفون قلت لها راه واقيلا جاني الجوع صافي، كيبان ليا واقيلا نفطر. ايوا تنضحكوا البنات. المهم نصايبوا فطيرنا ونقادوا مسائلتنا طويبلتنا. المهم عرفتي الاجواء ديال رمضان البنات، عرفتي صافي منين تيدخل شعبان سبحان الله العظيم تيبقى يجيك الجو ديال رمضان صافي، كتبداي تحسي بيه. ومع دابا تنبداو نصومو بحال هكا، واخا تيصوم غير واحد في الدار تيدير داك الجو ديال رمضان. بصراحة اجواء زوينة، الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي. وهنايا من بعد ما كملنا الطويبله ديالنا البنات، نتوما موالين الخير وخيركم في ديوركم، كل واحد عنده خيره في دارو. انا غير تنشارك معكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم من ويتو في خاطركم. وانا صايمه وكندعي مع كلشي المتتبعات ديالي والناس الجداد اللي عاد غادي يدخلوا عندي، كندعي معاهم الله يسهل علينا كاملين، والله يفرجها علينا كاملين ويديرنا شي تاويل ديال الخير. الله يسهل علينا البنات كاملين. ايوا هذا كان هذا هو نهيرنا وفطيرنا، هو هذا المتواضع البسيط، وكنتمنى تقبلوا عليا ويعجبكم الحال معايا. والله يسهل عليكم البنات ويعطيكم منويتو في خاطركم البنات، وصغار وكبار وميمات وكل شيء في القناة ديالي. الله يسهل علينا كاملين. هنايا باقيين كيتسناو معايا تا هما مساكن، حتى واحد ما بغى يبدا، قلت لهم غير كولوا قال لك لا تاهي ادى المغرب، كلشي جالس كيتسنى، حتى البنيتات الصغار جالسين، قلت لهم ماشي مشكل غير خذوا. ايوا هنايا كان صافي ادى المغرب وبدينا تناخذوا. انا تنقول لهم واش متاكدين اذن عندك يكون باقي ونبقى انايا ونبدا نفطر انايا، لا تيقول لي راه اذن راه غير كولي. ايوا كان هذا هو نهيرنا، بدينا تنفطروا فطيرنا وشاركت معكم نهارنا المتواضع. يا ربي يعجبكم الحال معايا، وان شاء الله نكونوا عائلة زويونه، وخليتكم في امان الله.